الدولة غالية باش تأكل بس ما تقعدش خايف بس. أو شنو؟ والله الأضرار يعني نحب نقول أن واجد يعني الأضرار، وجينا نحن كنا نازحين وجينا يعني لقينا الأضرار كثيرة جدا يعني، ونبو من الدولة أنها تصبي معنا بس يعني هذه هي. ما عندناش كيف نصينوا، ما فيش رواتب، ما فيش فلوس، ما فيش أي حاجة يعني تساعدنا فيها بك. كنا سكان المنطقة نطالبوا الحكومة المؤقتة وكل الجهات المعنية في الدولة تنظر للنازحين بعين الاعتبار أنهم هم في فترة الحرب كانوا نازحين وكانوا مأجرين، وتوا يعني سيولة ما فيش في اللي مش قادر يصين. نتمنى ان الدوله توقف للمنطقه، ان في شغل يعني حتى المواطن اللي عنده فلوس ما يقدرش يغطي شغل كيف ما تشوفوا في المباني اللي طايحه، الرديم هذا يبي تحويل ويبي فلوس، ففي شغل دوله يعني واضح في منطقه سوق الحوت تبي لها دوله. حالها يسخف، لأن عملية القمامة ومية ما فيهاش. الشارع هذا شارع مهدوي، هذا الشارع الرئيسي اللي يخش من سوق الحوت لعند الضريح، والله المية ما فيه. وناس أول أمس قاعدين ما يبوا اسمها التعويض نتاعهم وهم يشتغلوا في وياخذوا في المعاشات. ما لا باب اللي في إنسان ما عندش معاش بكل وكان ياخذ ثروة وحالته تعبانة حتى بلكة الحوشة ما عندها.